حبيبات ديالي كي دايرين لاباس عليكم اش اخباركم جيسبر كو vous allez bien اموركم هانيه نتوما بخير. المهم انا دابا كنهضر معاكم وليت شويه قبيله صورت لكم واحد لا فيديو غزاله على واحد المحينتات وواحد الرغيفات كيديروا بحال العجينه ديال الملوي كيجيو كيحمقوا. كنصحكم تجربوهم صراحه، كنأيدكم الا جربتوهم حيت فريمون كيجيو زوينين. غادي نعاود نقول لكم نفس داكشي اللي كنقول لكم ديما، البنات اللي ديجا عندي وديجا كيتفرجوا فيا كنبوسكم عاوتاني، وبالنسبه للناس الجدادين مرحبا بكم والف مرحبا. المهم قبيله كنعتذر على الصوت، يمكن يكون كنقص شويه لانني ما كنتش نقدر نغوت بزاف حيت فريمون كنت عيانه. دابا كوميم المهم شويه ماشي بحال قبيله الحمد لله. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، خليكم مع الوصفه. المهم البنات غادي نبداو على بركه الله، غادي نبداو بالعجينه ديالنا. المهم سمحوا لي الا صوتي ما تسمعش لكم مزيان لانني ما كنقدرش نهضر بلو فور كو سا حيت عيانه شويه. المهم بالنسبه للعجينه غادي نحتاجوا فيها، غادي نديروا حفيره الوسط كيف ما موالفين. غادي نحتاجوا فيها هنايا معلقه ديال سنيده. بالنسبه للملحه حتى هي غادي نديروها، ولكن بالنسبه لي انا ما غاديش ندير الملحه حتى الاخر. غادي نحيد شويه السوس ليا انا، ديك الساعه عاد غادي نزيد الملحه. يعني نتوما بالنسبه لكم خصكم تزيدوها من الاول. ندير معلقه ديال الموطارد. هاد العجينه البنات كتعجن بحال العجينه ديال الملوي، غير هو المقادير هادشي اللي كنديرو فيه. وغادي نزيد خماره حمراء، وغادي نزيد معلقه ديال الزيت. هادشي كله غتعبروه بمعلقه كبيره وحاولوا تعبروه بنفس المعلقه بحال هكذا. كما قلت لكم الملح بالنسبه لكم نتوما غادي ديروها، انا بالنسبه لي ما غاديش ندير الملح دابا، غادي نديرها حتى غادي نجمع العجينه ونقص منها واحد شويه، عاد غادي نزيد الملحه مع رشيشه ديال الماء ونخلط كلشي صافي. غادي نحاول نجمع الطحين مع هادشي. هاد لا موطارد كتعطيها واحد البنه كتجي زوينه بزاف. كنصحكم تجربوا هاد العجينه. وحتى بالنسبه للحشوه غادي ندير معكم جوج ديال الحشوات، يعني دو فارس باش تختاروا نتوما، ولا بغيتو ديروا دي فارس واحد اخرين عندكم لي زانغريديون ديالهم علاش لا. انا غادي نوريكم غير مثال ونتوما ديك الساعات غير هي. هاد لي فارس اللي كندير لكم انا كيكونوا صحيين اكثر لانهم كيكون فيهم شويه الخضره، كيكون فيهم بزاف ديال المكونات اللي كنحتاجوها حنايا في هذا رمضان. غادي نجمع العجينه ديالي بحال هكذا. العجينه خاصها تجي شويه مرخيه، ما تجيش قاصحه، خاصها ضروري تجي شويه مرخيه باش فاش نبغي نديرها نتحكم فيها، ما تكونش قاصحه وتجيني خايبه داك نكمل نجمع بحال هكذا حتى نجمع العجينه ديالي. وغادي نقص منها كيف ما قلت لكم شويه مسوس ليا لانني كناكل مسوس، راه البنات كيعرفوني خلاص وصافي. وديك ساعات غادي نزيد رشيشه ديال الماء ونزيد معاها الملحه، وديك ساعات نرجع معكم باش نوريكم شنو غادي ندير من بعد. المهم البنات هي العجينه ديالي من بعد ما دلكتها نتوما كما كتشوفوا قلت لكم كتجي مرخيه واحد شويه باش ما كتعذبناش ملي كنبغيو نطلقوها. دابا غادي نخليها على جنب، وهذه لا بيتيت بوليت ديالي حتى هي غادي نخليها تطلق واحد شويه بما ندير لا فارس فوق العافيه باش تبدا طيب، وديك ساعات نرجعوا باش نقادوا العجين ديالنا. انا هنايا خديت مقيله درت فيها القرعه مقطعه طويله حتى خيزو حتى هو، وهنايا هادو قطعتهم بلا ماشين، ولكن الفلفله انا قطعتها طويله بحال هكذا في القراده. عندي هنايا البصله مقطعه اون لاميل. غادي نشد دابا هادشي كامل غادي نديرو في مقله كيف ما كتشوفوا، وغادي ندير واحد 2 معالق كبار ديال الزويته البلديه. غادي ندير شويه ديال البزار، الراس ديال المعلقه ديال البزار بحال هكذا، وصافي. غادي نخليهم يتشحروا مزيان. بالنسبه للملحه كيف ما قلت لكم انا ما غاديش نديرها دابا حتى نقص عاوتاني واحد شويه. غادي نشعل عليهم العافيه نخليهم يتشحروا حتى طيح مزيان الخضيره ديالي، وديك الساعات غادي نوريكم لا فارس الثانيه. خليكم معايا. بالنسبه للفارس الثانيه البنات حيت غادي ندير ديك العجين 2 ديال الشكيلات، ما غاديش ندير غير واحد، غادي ندير وحدين فيهم الزيتونه الوسط كيجيو غزالين واحد بحال لي شوصون ولكن هما مجموعين بطريقه واحده اخرى. هنايا غادي ندير المحين الحمد لله.
هنايا غادي ندير المحنشات، والمحنشات غنديرهم فاخس وحده اخرى. هنايا عندي بصيله وحده درتها في المقله ديالي، غادي نزيد عليها شويه ديال الزيت الزبديه باش تقلى ليا فيها. صافي غادي نزيد عليها بزيره بوحدها، ما غنديرش الملحه دابا. ندير شويه ديال البزار بحال هكذا، غير راس ديال المعلقه وما عامرش مزيان. صافي وغادي نخليها دابا، غادي نبقى نحرك فيهم في لي دو فارس ديالي حتى يطيبوا مزيان. وديك الساعات غادي نزيد عليهم الدجاج والمكونات الاخرى. دابا غادي نخلي لي فارس ديالي يتشحروا ليا، وغادي نمشي باش نقاد دي بولات بهذيك العجينه اللي خليتها باش نطلقوهم من بعد ونعمروهم. ها نتوما معايا. المهم البنات هنايا من بعد ما البصيله ديالي تشحرات ليا غادي نزيد عليها الدجاج. هنا عندي صدر ديال الدجاج مقطع بطريفات صغار، غادي نزيدو وغادي نخليه يتشحر حتى هو. وغادي نزيد هنايا معلقه ديال الصوجا، معلقه كبيره ديال صوص صوجا. بالنسبه للصوجا البنات راه مهمه بزاف ومفيده، تقدروا تستعملوا منها الحليب ديالها، راه تلقاو في غون شوفاس، تقدروا تستعملوها هي النيت بحال هكذا، تقدروا تستعملوا الصوجا حبيبات اولا بودغ، حيت فريمون الصوجا مهمه بزاف خصوصا للوليدات الصغار. صافي دابا غادي نحرك وغادي نخلي هذا الشيء حتى يتشحر ليا. غادي نشوف لافارس ديالي الاخرى اللي درتها ديجا كطيب لي فيها الخضار. المهم البنات ها هي لافارس ديالي هنايا الثانيه اللي فيها الخضار، ها هي كتشحر ليا. غادي نخليها تزيد واحد شويه وغادي نزيد عليها الدجاج. المهم البنات دابا ها هي خليتها واحد شويه شحرات، نتوما تقدروا تشوفوا زاد طاحت. غادي نزيد عليها الدجاج حتى هو يتشحر ليا مع العناصر الاخرى، وغادي نخليه كيتشحر. ودابا غنمشيو مع بعضياتنا باش نوريكم كيفاش العجينه ديالي رديتها كويرات وشحال ديال الكويرات خرجت ليا. المهم البنات العجينه ديالي الكبيره اللي كانت فيها الملحه ها هي كما قلت لكم غادي نديرها كويرات صغار بهذا القد هذا. هانتوما كتشوفوا هنا خرجت ليا 13 وحده. هنا بقات هاد العجينه ديالي صغيره، نوريكم فيها الطريقه كيفاش كندير انا لي بولات. كندير لها بحال هكذا، صافي كندير شويه ديال الزويته في يديا باش ما يلصقوش ليا. صافي وكنقطع بحال هكذا. هذه دابا غير حيت صغيره جاو فيها جوج. بالنسبه للعجينه الاخرى راه كتكون يعني واحد البودان اللي هو كبير وغليظ، وعاد كنبدا نقسمو بحال هكذا. صافي كنجمع العجينات ديالي. كاين بزاف البنات ما كتبغيش تجمع ليهم من هنا من اللور، كتبقى دايره دوك الشنيتفات. انا كندير ليها هكا بحال هكذا مع لو بلان دو طرافاي. هانتوما كما كتشوفوا حتى كتولي مكوره بحال هكا، ومن تحت ما كيجيش فيها العيب بزاف، يعني كلشي كيتخبى هنا. فاش كنخليها وكيضاعف الحجم ديالها ما كيبقاش كاع هذاك السته لتحت. غادي نخليهم دابا هنا البنات، نحاول نعلمهم بشي حاجه من بعد. صافي نخليهم حتى يضاعف في الحجم ديالهم، وديك الساعات غادي نبدا نخدم فيهم. المهم البنات هنا من بعد ما تشحر ليا ما درتش انا في الاول العطريه باش ما ديرش ليا، خليت تشحر بزاف تسحق فيه العطريه ديالي. دابا غادي نزيد هذا القد ديال الكمون، معلقه صغيره ما عامراش بزاف. وغادي نزيد اللي كيزيد السر في هذه الوصفه هذه هو العطريه ديال الدجاج. غتمشيو عند مول الهري مثلا تقدروا تلقاو في لي غون سورفاس كاينه العطريه ديال الدجاج دايره بحال هذا الشكل هذا. غادي ندير منها واحد المعلقه صغيره حتى هي ما عمراش. صافي وغادي نخلط وغادي نخليه غير واحد 3 ديال الدقائق اخرى باش هاد العطريه تنسجم مع المكونات. صافي غادي نطفي عليها باش نخليها تبرد باش نعمر بها. ها هو الدجاج ديالي البنات من بعد ما تشحر ليا. نتوما كما كتشوفوا كتجي هذيك لاصوص غزاله فيها غير الزيت البلديه وصوص صوجا. دابا غادي نزيد شويه ديال العيشون بحال هكذا هذا القياس هذا، وغادي نديرو وغادي نخليه واحد 2 دقائق، لان العيشون انا كنديرو في الكونجيلاتور. دونك غادي نخليه واحد 2 دقائق غير على ما يبقاش ليا داك الماء، فاش كيدار في الكونجيلاتور بحال كيدير شويه الماء. غنخليه غير واحد 2 دقائق باش الا كان فيه الماء ينشف ليا مع هذا الدجاج هذا. صافي وديك الساعات غادي ندير الفرomاج. المهم البنات ها نتوما كتشوفوا الحشوه ديالي طابت كما قلت لكم، خليتها 2 دقائق حتى هذاك اللانشون تحيد من داك الماء اللي كان فيه. دابا غادي نزيد الفرomاج
الا كان متوفر عندكم تقدروا تزيدوه، كما كنقول لكم ديما الا ما كانش بلاش منه. راه غير الحشوه ديالنا كتجي بنينه، غير وكان انا كتعجبني ديك التعليكه فاش كتقطعي الحاجه وكتجي معلكه من الداخل. هاد الحشوه بوحدها اللي غندير فيها الفرomاج، الحشوه الاخرى ما غاديش ندير فيها الفرomاج. صافي خلطت بحال هكذا، ودابا غادي ندوز باش نطلق العجينه ديالي. هنايا عندي الزبده والزيت مذوبين مع بعضياتهم، ها نتوما كما كتشوفوا ما تذوبش الزبده في مرات، بقى واحد شويه بحال هكذا. هي باش غادي نورق، غادي نحطها على جنب، ناخذ الكويره ديالي بحال هكذا. دابا غادي ندهن لو بلون فاش غادي نخدم بحال هكذا باش ما تلصقش ليا العجينه ديالي. نحاول ندير هاد الليدام اللي انا كنخدم به، يعني الزبده زائد الزيت بحال هكا، وناخذ العجينه ديالي نبدا نطلق فيها بحال هكذا، بحال الطريقه ديال الملوي تماما. الا كنتو كتعرفوا ديروا الملوي فراكم غتعرفوا تورقوا هاد المحينشات وغادي ديروهم زوينين. الملوي المربع ماشي المدور. كنبقاو نطلقوا بحال هكذا. نورق العجينه ديالي مزيان وما نخليش الجنيبه تغلاض والوسط يكون رقيق، يعني نحاول ندير نفس السمك من جميع الجوانب بحال هكذا. نبدا نورق تتولي ليا ورقه كبيره. ملي كتدهنوا مزيان ها نتوما كما كتشوفوا كتسهل عليا العمليه، خصوصا فاش كنبغي نجبدها بحال هكذا. دابا غادي ناخذ واحد شويه ديال الزبده مع الزيت، بيان سور تكون الزبيده غالبه على الزيت باش ما يجيناش ميدن بزاف. غادي ناخذوا هاد الجهه غادي نطويها بحال هكذا، الجهه الاخرى نطويها حتى هي بحال هكذا باش العجينه تجيني من الجناب غليظه، باش الحشوه ديالي ما تخرجش ليا. غادي ناخذ الحشوه بحال هكذا، نحاول نحطها على هاد العجينه اللي انا طويت بحال هكذا، نحطها بشكل طويل بحال هكذا. نحاول ننوع، ما يجينيش غير الفرماج بلاصه وحده ولا مثلا لانشون في بلاصه وحده بحال هكذا. دابا غادي نبدا نلوي فيها بحال هكا. بحال هكا بحال هكذا بقى غادا وكنلوي. هانتوما نحاول نزيرها واحد شويه وبقى غادا وكنلوي حتى غادي نكمل العجينه ديالي كامله. كتجي زوينه بزاف وكتجي مورقه بحال لا راكي دايراها بلا بات فويتي بحال هكذا. انا دابا وصلت للاخر، غادي ناخذ هادوك بحال هكذا نحاول نلصقهم، حيت من بعد غادي نقلب الجهه التحتانيه من التحت فوالا بحال هكذا. غادي ناخذ البودان ديالي من هنايا. الا كانت عندي شي عجينه زايده غادي نحيدها، ولكن من هنا غادي نخليها ندير بحال هكذا، ندور الجهه اللي محلوله من التحت بحال هكذا. نحاول نجبد شويه البودان ديالي باش تجيني محينشه كبيره، ونبدا ندور بحال هكذا كما كتشوفوا بحال هكذا. في الاخر غادي يبقى ليا هاد العجين. هاد العجين اللي غيبقى ليا غادي نقرصو بحال هكذا، نحاول نقص منه باش ما يجينيش معجن بحال هكذا، ونخشيه من تحت منها. هانتوما كما كتشوفوا نخشيه من تحت منها باش المحينشه ديالي ما تحلش ليا. صافي نبقى نقرصها غير واحد شويه بحال هكذا. من بعد راه غادي تنفخ صافي، وكنحطها في الطاوه ديالي اللي غادي ندير فيها. كنحطها بحال هكذا. ديجا انا وحيده درتها هنايا ولكن ما قرصتهاش بحال هكذا. صافي غادي نستمر بهذا الشكل حتى غادي نكمل الحشوه ديالي، وغادي ندوز نوريكم الشكل الثاني اللي غادي نديرو في هذا العجين.
المهم البنات دابا غادي ندوز للحشوه الثانيه. انا ساليت المحنشات ديالي، يعني سالت ليا العماره. غندوز ناخذ عجينه عاوتاني نطلقها بحال هكذا، نطلقها بنفس الطريقه كيف ما طلقت العجين ديال المحنشات ديالي. نحاول نورق حتى الجنيبات ما نخليهمش غلاضين. بحال هكذا. ندير شويه ديال الزبده والزيت في الوسط بحال هكذا. ودابا غادي نجمعها كانني غادي ندير الملوي مربع، نجمعها هكذا، الاولانيه هكا والثانيه الثالثه والرابعه بحال هكذا. ودابا غادي نخليها تطلق ليا واحد شويه باش نقدر نقرصها بين ما غادي ندوز ندير الثانيه. دابا البنات من بعد ما كملت هذيك ديالي وخليتها حتى هي كترتاح، رجعت للاولانيه. غادي ندير شويه ديال الزويته مع الزبيده وغادي نبدا نحاول نطلقها هكذا غير واحد شويه، ما نطلقهاش بزاف. بحال هكذا نخليها كاري، ما نخسرش ليها الشكل ديالها. غادي ناخذ لافارس بحال هكذا نديرها في الوسط. لافارس اللي درنا بالخضره، لان لافارس الاخرى درنا بها محنشات. بحال هكذا نحطها غير في الوسط. غناخذ دابا الجنيبات ديالي، ناخذ الاولاني بحال هكذا، ناخذ الثاني الثالث وناخذ الرابع بحال هكذا، يجوني كاريين. ودابا غادي ندير زويتينه في الوسط بحال هكذا نغرسها. المهم البنات انا كملت هنايا الرغيفات ديالي وكملت المحنشات ديالي كاملين. دابا هنايا عندي بيض بيضه كامله، باردون ماشي غير بيض بيضه، هنا عندي بيضه كامله وعندي هنايا زنجان البيض. غادي ندهن هاد المحنشات ديالي وهما الرغيفات بيضه كامله. والا درتو مثلا صفار البيض حاولوا ديروا معاه الحليب ولا شي حاجه، لان صفار البيض كيدير ديك القشره من الفوق فاش كنطيبو. غادي نستمر بحال هكذا، نوريكم بعدا وحيده. غادي نزين هكا بزنجلان البيض بهذا الشكل هذا صافي. غادي نستمر بهذا الشكل حتى ندهن كلشي، يعني كاع داك الحبات اللي انا قاديت، وغادي نخشيهم في الفران ومن بعد نرجع معكم. هادو هما المحنشات ديالي من بعد ما طابوا. هانتوما كما كتشوفوا كيجيو مقرمشين بزاف، كيبقاو يديروا بحال لاباط فويتي كتفرق العجينه. وهنايا هاد الرغيفات ديالي حتى هما جاو غزالين. كنصحكم بهاد لاباط كتجي فنه بزاف. المهم البنات هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. ما ديوش عليا اليوم على صوتي حيت فريمون عيانه. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم وديروا بها. الى فيديو قادم ان شاء الله. تهلاو فراسكم.